5 دقائق. ايه. هنا سؤال من امير، يقول دائما طرحك يعني تقرب، يعني مبسط الامور ويا الذات الالهية وكانما تحكيها صديق. اي عادي، شنو يعني؟ هو امير؟ يقول لك خلي الحق على اسئلتك، لو تجاوب كلمة الولد فهمه. إيه. طبعا انه الناس هواي عندها تساؤلات يعني عن هذا الموضوع، انه طرح ادهم يعني جريء الى حد بعيد، يعني شوف مبسط الامور كلش. يعني هو انا ما اعتبره جرأة، انا اعتبره يعني يكون واحد صادق ويا ذاته. انت من تدعي بكل امانه وبكل مصداقية وبكل احتياج. يعني هسه مثلا اذا نشوف وحده عجوز تدعي، شلون تدعي؟ شلون تخاطب الله؟ يعني تخاطبه بمنتهى العفوية وبمنتهى التلقائية، بعفويتها، وتحكي كانما انه هو شخص كلش قريب لها. احنا ليش نحس بهالبعد؟ انت ممكن تعتبره الهك وصديقك وصاحبك وعونك وسندك، فاذا تقربت من عنده شنو المشكلة بالموضوع؟ يعني ويكون شيء بينك وبين الرب. وثانيا انت كل علاقة بينك وبين ربك هي علاقة خاصة يعني. نعم. بينك وبينه تقدر تخاطبه باي طريقه تريد يعني. نعم. ومو من حق الناس تفرض آرائها عليك انت شلون تخاطب ربك يعني. مجرد هيك. مهدي كريم يا شايل.